كيفاش 30 اشهار في 30 يوم؟ السلام، سميتي يوسف وجاتني فكرة انني ندير 30 اشهار ل 30 منتوج في 30 يوم، واليوم غادي نبداو بحليب سليم. اول حاجة خاصني فكره، قلبت عليها في كل بلاصة ولقيتها. ثاني حاجة وجدت script و storyboard، وهنا خدمت ب ChatGPT وب Nano Banana. سجلت التعليق الصوتي ديالي، من بعد خدمت ب Flow باش نحول les scènes ديالي من صور لفيديو. ثالث مرحلة ال editing، هنا قطعت ولصقت وجمعت كلشي باش في الاخر طلع لي هاد النتيجه. الثقة اللي بيناتنا مبنية على الصحه، مبنية على الجودة وسنوات ديال الخبره. حليب سليم جزء من حياتنا اليومية في كل دار، للصغار والكبار. كيما شفتي دابا مع ال AI تقدر دير بزاف ديال الحوايج، مثلا تقاد صوره، تقاد فيديو، تقاد site، تقاد application الى اخره. هادشي شحال هادي كان كياخذ بزاف ديال الوقت وبزاف ديال الجهد باش انك تقدر ديرو، وناس محترفين اللي يخدموا لك على ال projet. ولكن دابا هادشي مع ال AI ولا كيدار بسهوله. هادشي ما كيعنيش بان ال AI سرق الخدمة من دوك الناس، ولكن العكس، ال AI في هاد الحالة كتعتبر اداه قوية كتعاون دوك الناس باش يديروا خدمة نقية احترافية في وقت اللي قليل وبمجهود اللي قليل. داكشي باش الا كنتي كدير اي حاجة في حياتك حاول انك تدخل ال AI فيها، حيت غادي يعاونك بزاف. هادشي اللي كاين. خلي لي في التعاليق المنتوج اللي تبغي ندير له اشهار في الحلقة الجايه. تهلاو.